Danger here. Oh, That is sensational. This is special. With one swing of his gifted right foot. ابن شيخ، ما كنتش متفائل قبل لقاء الذهاب. المولودية لم تؤدي مباراة كبيرة في لقاء الذهاب، 1-1 كما قال يزيد. حتى الأنصار ما اقتنعوش بالمردود، ولكن الأنصار اليوم أو قبل الذهاب قالوا للاعبين وقالوا هما أيضا اللي ما راهوش قادر انه يروح للمغرب باش يحاول يجيب لا كاليفيكاسيون غير ما يروحش، لانه عندك مباراه عوده، عندك 90 دقيقه، ممكن 120 دقيقه اذا خلصت النتيجه 1-1، ممكن 120 دقيقه، يعني كل شيء يبقى ممكن في كره القدم. هل ترى بأن المولوديه اذا غيرت من طريقه لعبها بامكانها ان تجلب التاهل من الدار البيضاء؟ لو ماتش تاع لالي يفو لوبليي كومبليتمون، لان في لالي كما قال كازيد عنده الحق وكنت تكلمت عليها، سلكنا بريمير ميطون ما نجمناش نديرو 3 باس 1 2 يروح 1 2 يروح، سيتي با نورمال دي تو. تقلقت انا كنت في السطاد. دوزيام ميطون كي تحركوا شويه هذاك البيت اللي بعد ما سجلوا الهدف تحركت شويه، بوجاو شويه. اوبليون سو ماتش. اليوم كاين زوج مسؤولين، راك رايح تلعب في الوداد وراك 1-1 عندهم لافونتاج عليك. هنا le premier responsable, c'est le staff, l'entraîneur et c'est Zadjoua. وعلاش هما responsables? C'est à eux de trouver une solution, une manière de jouer pour que les joueurs ils doivent appliquer cette manière de jouer. وين ننجموا نغارديو لا بوسيسيون دو لا بال، نجريوه ونغارديوه باش تولي عندنا في الثقه في الملعب، والادفيرسير يبدا يشك، يقول هذا الفريق ماشي هو تاع لالي، هذا فريق واحد اخر. لان الواجب عليك تغاردي الكره كاش يقولوا بالعربيه، تشد الكره وتلعب الكره باش اللاعبين تكون عندهم هذيك الثقه، ومن تما تحوس على الحلول باش تسجل، باسكو لازم تسجل، خاطرش كي تسجل بصح من بعد تقدر تتلف لك بين تسجل، راك 1-1 لازم تسجل. هل تبدا المباراه وانت تتحكم في الكره وتحاول تهاجم تخاف تلقى اهداف، او تقول لا نخلي الفريق تاع الرجاء او عفوا الوداد يجي وانا نلعب الكونتر باش نسجل له اهداف؟ رضوان انتوما كاع تحبوا اسكو نوليو، اسكو ما كاش في الفوتبول نولي اللور. في الفوتبول كاين بلوك شت لاكورديون هكذاك، كاين بلوك كون عندك عند لادفيرسير الكره ناتاكيوه، نسيو مام نديروا له شويه بريسينغ، مي لو بلوك لا ديفونس ميليو يكونوا كيف ما تخليش الفراغات باش ولا راح لك بالون، تكون الجوار دائما بري بور ريكوبيري سو بالون. كي يكون عندك البالون كيف ليكيب، علاش قلت لك لا بوسيسيون، تشد الكره والميليو ولا ديفونس هذا يلعب قدام هذا باش كي تحصل ترجع باش العاود البالون يدور. سي سا لا بوسيسيون لا بال توت اون اسيون دو تروفي دي سوليسيون لي فاي، يعني لي فاي باش تسجل. كي ان شاء الله ولا كان يلعبوا دو سيت مانيير لا يدخل لهم الشك. هذه وحده. علاش نقول لك تلعب هكذايا بهاد، لو كان يلحقوا يديروا هادشي صافي دير هنايا راك راح تقضي لهم على الميليو تيران اللي عندهم ميليو تيران تري فور، ميليو تيران تاعهم فور. انا في الجزائر كي شفناه كان فور، يلعبوا كاع كره وما يخليوش الفراغات. انت كي تولي تحكم بالون وتجريه هما يولوا يجري ويدخل الشك، وسي ابارتي دو لا دو تروفي دي سوليسيون، تسجل او تجيب بينالتي او تيري دو لوا. الفوتبول ومن بعد نو سوراسك تو ا جوي تو ا اسيي دو ماركي، فهمني؟ ومن بعد الكره هي لو جو هذا هو اللي راح يسيي يدير الحلول، فهمني؟ ومن بعد لي فوتبول جوسكا لا فا وتحبس تم. ولا تولي اللور تقعد، ما راك شفتهم يمشيو مليح الكره 3 كومبارتيمون متلاصقين، الكره تجري سي دي تريونغ يروح في دورهم، تقعد لور هما يصيبوا لك الحل. واش من الحل يصيبوا لك؟ يصيبوا لك الحل في الانترفال، ويصيبوا لك الحل يسيو يدخلوا باش يجيبوا بيناتي، لان اوبليجي من بعد لا تخليك مع تحوس تضرب يحوس لك على هادو، وهذا ماهوش حل. لازم احنا نبلوكيهم، نسيو نبلوكيهم بعيد على الديزويمات تاعنا، احنا نمشيو هكذا وناتاكيوهم. والكره كي تعود عندنا الكره توجور نلعبوا كانا قريب للسونتر وروح باش نبريزيرفي. هل انت مع تغيير بعض الاسماء في الميليو تيران اللي ما داروش في الماتش اللي فات؟ أنا ربما في ممكن دخول فريوي في قلب هجوم. فريوي ان شاء الله يكون مرتاح ويدخل، بيان سور الواجب يدخل، لان ستان اتاكو كي بو رامني كيك شوز. دوكا نقول لك لازم يتغير الميليو تيران، ولا ما ندخلش في الاخر تاع المدرب، لان تكلمت على لالي
ميليو تيرا ماشي هكذاك افيك دو جوار لي دون دي بال لونغ ما تنجمش تحكم الميليو تيران باش تحكمه تبع مليح واش نقول لك الميليو تيران باش تحكمه انت على لادفيرسير سي لو ميليو تيران اللي يلعب كره صغيره ويدور غير التم اللي يلعب هكذا جامي يتحكم في الميليو تيران الكره الطويله ما تنجحش حكامش ملي ريكيبيريها ويحبطوا لك بصح كي تقعد تجري في البالون واش يصير الميليو تاعي يبدا يجري على البالون وانت راك تتغلب ديستابيليزيه صح لادفيرسير يبدا يشك في روحه واضح. سامي حبيت يضيف شيء قبل ما نعود لك علي قبل ما نعود ليه للرد ربما لانه اسمه سبقك نو سبقني عليه. حبيت نقول باللي مهمه لونترينور سي دو تروفي ان بلان دو جو باش تمبوزي باسكو دو توت لي فاصون في هذا الماتش المونديال لازم ندير حاجه مي لا ميسيون برينسيبال سي لو بون شوا دي جوار. انا مون افي لو بوست في الماتش عليه يا يو دي زيرور دو شوا جوار سورتو نوتامون تبع مليح رضوانه في الاسترجاع و كومون ريميتر لو بالون دون لي بون كونديسيون. هنا بالك الخلل في المولوديه الجزائر هنا على المنغيز اللي يعني من بلا ما ندخلوا في المأموريه تاعو لازم له حسن الاختيار. يفو افوار لا لوسيديتي دو فير لو بون شوا في هذا سينون بور لو ريست ليكيب تاع مولوديه باينه. لو ريزولتا تاع الماتش عليه يعني وكان داروا 0-0 بوتيتر ça aurait été un peu plus simple. 1-1 c'est un score handicapant باين باللي سي المولوديه لازم تماركي او موان ان بوت باش تولي في لا كاليفيكاسيون. ولكن انا نذكر باللي المولوديه الجزائر في فيفري 2020 ربحوا في ضد رجاء البيضاوي في المغرب امام 60 ألف متفرج. لكن الرجاء البيضاوي ما كانش يحتاج اللقاء كان متأهل. لا كان يحتاج كيفاش لا كان متأهل لا ما كانش محتاج كان متأهل في الكأس العربي الماتش هذه هنايا خسروا ربحوا الرجاء ربحوا 2-1 في بليده. نعم ما ربحوا في الماتش المولوديه اوري بو غاني 2-1 ويروحوا لي بينالتي ولا لا راحت 1-0 تأهل ما تأهلش مولوديه الجزائر ما تأهلتش المولوديه ولكن المولوديه دارت اون بيرفورمانس ديفون 60000 سبيكتاتور. نعطيك ايضا فريق اخر وفاق سطيف على نفس الفريق وداد البيضاوي تأهل في وقت يعني نهضروا على مولوديه الجزائر فيفري الوداد يعني لو ميم كلوب في المغرب فيفري 2009 صافي با لونتون ستادي سي ابوبري واللي سجل الهدف سي فريوي اللي ممكن ان يقولوا يمكن ان يشارك. ستادي انا حبيت نقول بلي في كره القدم ما كاينش مهام مستحيله سان اكزيست با. كاين الان المأموريه راهي في بين رجلين تاع اللاعبين. لكن بالنظر لما شاهدته في لقاء الذهاب سي اون روفيان الماتش عليه انا نقول باللي لي جوار دي مولوديا يعني غير ينساو لا كاليفيكاسيون. مي الان مولوديه الجزائر افيك تو لي موان لي جوار افيك واش لي سيبورتور واش داروا سي ار بي المولوديه ثاني داروه افيك لي لازم يتحملوا مسؤوليتهم ويوروا او موان باللي قادرين الميريت هاد لا بلاص اون دومي فينال. مي انا نقول باللي المهمه اليوم يقولوا باللي المهمه مستحيله نو ماهيش مستحيل.